أنور، أنت من وين اجتك هالفكرة هي؟ نعم؟ أنا مستحيل أقبل. شيرين، حاجتك بقى. منار بتضل أختك وبتعرفي إنها مريضة كتير. امرأة، يومياً 6:45 المساء على MTV.